السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع البرنامج تيمومي هو مع الحلقة الثالثة والاستضافة مع أخ المهدي التقميلة. مرحبا. الآن مع الاستضافة الثانية والأخ الحبيب الكوميديان. جيناكم بواحد الصلصة وواحد الفقرة إشهارية بأن الأخ الحبيب الكوميديان سعد المهدي تقميلة بإنتاج الفيلم القصير والكوميدي للأخ المهدي. شحال اخويا الحبيب ديال الفلوس خسرتي في هذا الفيلم اللي عاونتي به اخ المهدي؟ اخويا 2 مليار. 2 مليار. خويا نسولوك على السؤال، الاخ الحبيب دعمك في الفيلم ديالك القصير، بغيت نعرف شحال السومه ديال المالية اللي دعمك بها الاخ الحبيب، يعني الثمن ديال هذا الفيلم شحال طلع؟ طلع في 2 مليار ان شاء الله. 2 مليار ان شاء الله، يعني فيلم شيق، حنا فيلم باقي كاع ما زوين. شفناه في السوق. اش كتعاود على اش كتقول على الحبيب؟ الحبيب هذاك الحبيب واحد نشاط جيد فيه ان شاء الله. ان شاء الله. وان شاء الله غادي يشرفنا من المستقبل. إن شاء الله. وعاوني ان شاء الله ب2 مليار. ان شاء الله. وان شاء الله غادي ندير واحد الفيلم جديد ان شاء الله. ان شاء الله. فهمتي، اللي جاي في في الطريق ان شاء الله. الطريق ان شاء الله. اخ الحبيب، باش كتقول على هاد الفنان اللي قدرتي انت تخسر عليه 2 المليار وتقشي فيه ودرتي فيه الثقة ديالك الكاملة باش عطيتيه هاد 2 المليار باش يدعم الافلام ديالو؟ اخويا لاحظت الافلام ديال خويا المهدي التجميله، ولكن بان لي مسكين عندهم مع الاكشن، كيدير الدراما والاكشن. اخويا عجبني انا و l'autoroute سديناها ودرنا واحد الفيلم ديال التجميله، جايب السيارة ديالو الفاخره، شوية غتفرقع الطوموبيل والتجميله وسط منا، الناس غيقولوا الله يرحم التجميله، حتى التجميله غيخرج من الطوموبيل يقولوا ما انا باقي حي. شكرا الاخ حميد ومشكور على هذا الكلام الاخ تجميله، بانه اش كتقول على الكلام اللي قال لك الاخ الحبيب اخويا المهدي تجميله؟ واش راه بصح، ولكن واحد الطوموبيله فهمتيني كتبات نتفرج فينا وانا نخرج ان شاء الله انا الاول، وعتقت واحد السيدة مسكينه كانت في الطوموبيله وعتقتها. قالوا لي بلاتي بلاتي، بعض الاسباب عبد الجليل من مدينة القنيطره كيقول لك بان السيدة اللي عتقتها كانت حامله، عيني عتقتي روحين ماشي روح واحده. انا ما روحين. كنتش متفق معاك، ولكن السيدة ما كنتش فهمتيني ما كنتش عارف واش حامله، عتقتها، ولكن ملي قالت لي انا حامله، انا نشطت في هذاك النشاط ديالي وفرحت، يعني عتقت فهمتيني جوج رواح. الحمد لله. عتقت جوج رواح. الحمد لله. ولكن الحمد لله، ولكن الافضل كامل كيرجع الحبيب ان شاء الله. ان شاء الله. الحبيب الاخ الحبيب دعمتي ب2 المليار وهذا السيد ما نساش الجميل ديالك. عندك شي سؤال؟ متفق معك خويا تيمومي. خويا. عندي واحد السؤال. مرحبا. انا ان شاء الله كنت باغي ندعم المهدي خويا ب4 المليار في واحد الفيلم، ماشي فيلم قصير، مسلسل. فيلم طويل. فيلم طويل مسلسل. ما علينا. فيه واحد 45 حلقه، ماشي 30 حلقه، 45 حلقه، ولكن فيه الاشارة والتشويق ونايضه في الدوار. ولكن كنشكرك. بغينا بواحد الخبر ديال الممثل ديالنا مشهور الكوميدي شبه الناصري خويا التجميله المهدي، بان تلقى واحد الخبر واحد الوفاة وبارك في راسو، الله يصبره. هادشي اللي كنقول خويا المهدي، هادشي اللي عطل لينا هذا المشكل هذا. ديال 4 المليار اللي كنت بغيت تدعم به. باغي ندعم هذا الفيلم ان شاء هذا. الله ممثل خطير المهدي. خويا الحبيب، كتجيني بعض الانباء من مدينة اسافي، حسن حسنين كيقول خويا المهدي بانه من العائلة ديالك، كيقول بركة في راسك من جهة نسيبتك كانت عزيزه عليه. اش كتقول لينا على هاد الوفاة اللي جاتك على فجاة وخربقات لك ال programme ديال هاد الفيلم اللي كان غينتج لك الاخ الحبيب ب4 المليار سنتيم؟ ومسكينه راه سيده كانت مريضه في مرض الخيب، الله ينجينا وينجيك مرض الخيب ان شاء الله. ولكن كانت مريضه بمرض الخيب وراجلها مسكين خسر عليها فهمتيني بزاف ديال الفلوس. ان شاء الله. ولكن هي بقات فيا وكان سابق عليا بزاف. شنقول لك، واحد الخبر فهمتيني مفاجئ بزاف. جا صدمة. جا صدمة بزاف. يعني بحال دخلتك الكآبة بالعربيه. كباب بزاف فهمتيني خارج سابق عليا. كباب بدا كياكل كآبه والكباب. بصح. حسيت بالكباب حتى هو كيطول لك بين جنابك. وخا كنت مسكينه واحد جوج فهمتيني واحد جوج بنات صغار. وليدها مسكين فهمتيني. فهمتيني؟ الله. بقات فيك، بقات فيك. فهمتيني؟ الله ينجيه تا هو. بلا ما تبكي اخ. فهمتيني؟ انا بزاف انا بلا ما متاثر تبكي والله، بزاف. بلا ما تبكي العظيم اخ بالله. المهدي، بلا ما تبكي. لا اله الا الله محمد رسول لا ما الله، تبكي والله اخ العظيم بالله. المهدي. يعني بقات فينا بزاف يعني وبقات في programme، بلاصه. اسمح لي. واسمح لي واحد النقطه. نسمح لك. واحد سميتو، فهمتيني، بقات فينا واحد، فهمتيني، بقات، تنقول لك بقات فينا بزاف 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 كاع، فهمتيني، خيرها سابق علينا بزاف، فهمتيني، ماشي شي، فهمتيني، ماشي شي مراة الحرام ولا شي حاجه السامعين، فهمتيني، واحد المراة حنينه بزاف، بقات فينا بزاف اقسم بالله العظيم، فهمتيني. الآن ما ودابا كرهتيش. خليت، فهمتيني، الجبنيات، خليتها الجبنيات، فهمتي، خليت الجبنيات، فهمتيني، وبقات فهمتيني مريضه مسكينه، وانا ديتها للسبيطار وانا ديتها على الموتور كنت البراوات وهذاك الشيء، ولكن اثرت فيا بزاف، فهمتيني، ما قدرتش نوصل لك داك الشيء اللي، فهمتيني، اللي عندي انا. الله. اخ المهدي فهمتيني، والله تعثرت العظيم. بزاف، تعثرت أخ بزاف، المهدي، تعثرت والله بزاف، والله العظيم بالله. كرهنا شي موسيقى لا اله الا الله محمد حزينة رسول والله الله العظيم، وصافي كما ولكن كيقول. هشام عندي ما نقول لك اخويا، الصبر. الله. الصبر كلنا لها. فهمتيني، وخيرها سابق عليا بزاف، خيرها سابق عليا بزاف، ما نكذبش عليك. ديك السيدة الله عمرها دار، كنتمناو من هذا المنبر مسكينة، كنقولوا فهمتيني، من البرنامج تيمومي هو كندعيو معاها وفا وكندعيو معاها وكنقولوا ليها الله يرحمك ويوسع لك دمة القبور. ماشي مسكينه، فهمتيني، ماشي مسكينه نهار الحد مسكينه ماشي مع نهار 11 ديال الليل. 1 ونص ديال الليل. 11 ديال الليل. اللي مشينا اخ المهدي نقراو الفاتحة على هاد اسمي الاسم ديالها؟ ربيعه. ربيعه، نقراو الفاتحة على ربيعة. اخت الله يرحمها ربيعه. في هاد الليلة. ترحما الاخ الله يرحمها المهدي في هاد الليلة. ونعاودوا نرجعوا مع الكلام ديالو. نقراو الفاتحه. سير اخ المهدي، سير اخ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. امين. ترحموا على هاد الانسانة ورجعوا لك الاخ المهدي. اش كتقول على الاخ الحبيب اللي بغى يدعمك ب4 المليار؟ يعني 4 المليار ماشي مبلغ ساهل، يعني مبلغ ما يجمعوها الفم. تاقفك، عطاك الثقة وبغى يعاونك، حسبك انت فنان وعارف اش كدير وواعد، ويعني بمعنى ان انت فنان d'origine. بمعنى الكلمة. هادشي متفق معاك. متفق معاك خويا. وقول لنا اش كتقول على هذا الاخ الحبيب والحبيب. دابا غندوروا ليه المايك. الحبيب راه مشرفنا ومشرف العائلة كاملة. كنشكروك. وكان نرحبوا به من طنجه لكويره ان شاء الله. ان شاء الله. فهمتيني، وغادي فهمتيني عنده واحد المستقبل كبير بزاف. هذاك الجمريار عطاها ليا وندير واحد المشروع، ندير واحد فهمتيني واحد الافلام قصيرة ان شاء الله. ان شاء الله. غادي ندعم بها كاع الجمهور شاعل ديالي. ان شاء الله. فهمتيني، الفضل كامل كيرجع للحبيب ان شاء الله. كنشكروك اخ الحبيب. اش كتقول لواحد السؤال بغيتي تقول الاخ المهدي من قبيلة ما عرفتش. اخويا المهدي، اش بغيت نقول لك، نتايا كتعجبني اخويا المهدي. شكرا. الكلام ديالك الصريح، كتقول لينا داكشي المباشر. انا خا المهدي ان شاء الله راه واحد الفيلم غنديروه اللي غيعجب الجمهور، اللي عزيز عليك ودير المهدي وعزيز علينا كاملين خوتنا المغاربة. حنا دابا المهدي صاميم تجي دابا زالت عليك ديك الغمة ديال الوفاة اللي كانت بسطاك. دابا خويا المهدي حنا غندخلو في المعقول، سميت الفيلم اللي غادي نديرو الاخر ديالنا ان شاء الله. اخ الحبيب واحد الدقيقة من فضلك الاخ المهدي، تجيني بعض الانباء من مدينة قنيطره كتقول بان الفنان الواعد زهير بيكيوي غيكون معكم في الفيلم الجديد، يعني بمعنى ان بالملقب زهير القصاوه تفاحتين. اخويا اش غادي نقول لك، داك السيد عينا ما بغاو ندمجو الفيلم، بغاو نديرو بحال ال sélection، نجمعو نديرو الاندماج، ولكن داك السيد اخويا بعد عنا ودافع عنا كبير، كيطلب اخويا واحد المبلغ باهظ جدا، كيقول لك عطوني 30 مليار، وحنا ما في استطاعتناش باش نعطيو 30 مليار، حنا في استطاعتنا 4 المليار، 2 المليار، 5 المليار، حتى 9 المليار، اما باش نعطيو 10 المليار راه بزاف. اش كتقول على هذا الكلام؟ اسمح لي اخ الحبيب، اش كتقول على الكلام اللي تيقول الاخ الحبيب ديال هاد زهير الممثل المشهور، كيقول لكم بان بغيت نتجمع معكم الفيلم الجديد، كيطلب بانه تعطيو 30 مليار. كوكو. اش كيبان لكم في هاد ال histoire؟ يعني هذاك بحال بغى يتسغل هذاك الفرصة اللي فيه هو. فهمت. بغى يتسغل الفرصة، يعني باغي يكثر. فهمتك. ولكن بنادم كيبدا، فهمتيني، بنادم كما كيقولوا ناس المغاربة كيبداو غير بالقليل. الحمد لله. القليل الله يجيب لك كثير. فهمتك. ولكن دابا هما خاصهم يدعموا شي حاجة قليله، فهمتيني؟ بداو بشوية بشويه، درجه، فهمتيني؟ كما كيقولوا درجه درجه. لا بغيتي تيحمل توصل، الواد لا تيحمل ماشي الواد. تيحمل الواد. قال لك درجه درجه، ولا بغيتي توصل عندك غير طير. هادشي اللي كاين. الله يحفظك. هادشي اللي كاين، شكرا. شكراً. شكرا. اخ الحبيب، اش كتقول على هذا الكلام اللي قال الاخ المهدي؟ انا اخويا كيعجبوني ولاد الشعب، حنا كولاد الشعب المغاربه، ولاد الشعب، ولاد المساكين، ولاد الدراويش، كنحسوا بالمساكين وكنحسوا بالدراويش. انا كنبغي اللي يقبل عليا نقبل عليه، واللي ما قبلش عليا ما نقبلش عليه، واللي حبنا نحبوه، واللي ما حبنا حتى هو نحبوه. حنا ما قلنا ليه نعطوك 9 المليار، هو رفض، قال كيعطيونا 10 المليار. خويا المهدي ولد الشعب متضامن، الاكشن والدراما وكل شيء الحمد لله، فما حطيتيه كيفرج. وتبارك الله على خويا المهدي التجميله. وانا كمنتج، انا خويا المهدي كيعجبني في التمثيل ديالو وفي ال caractère ديالو، وهادشي اللي كنطلبو خويا المهدي خويا. حسام من مدينة طرفاية كيقول لكم: اخ الحبيب، بغيت نشوف الاخ المهدي تنوض انت تقتل الاخ المهدي ويطيح الاخ المهدي ميت، باش يشوفوا واش الاخ المهدي ممثل حقيقي d'origine ام هو ممثل غير d'origine. انا كنقول لكم الاكشن راه كاينه، راه خاصها الدعم. يمكن تبينوا لنا شي لقطة دابا. نبينوا لكم لقطة. تبينوا لنا شي لقطة ديال القتل. مرحبا. مرحبا. ماشي. هنا الجمهور تبعوا معنا هاد اللقطة اللي طلبتوني عليها، والان الحبيب غيحاول يقتل الاخ المهدي، وغنشوفوا الاخ المهدي كيفاش غادي يموش مع l'action. ومعنا مع بداية الاشهار، معنا اشهار، مورا الاشهار ان شاء الله غتشوفوا هادشي اللي قلت لكم دابا، وشكرا. مشى وخلاني حبيبي انا دار بالعاني، صغير وزهواني، ويلي ويلي انا على زماني. مشى وخلاني حبيبي انا دار بالعاني. عدنا بعد الفاصل، معنا في الحلقة الثالثة من برنامج سيمو ميهو. الآن اللقطة اللي جمهور كامل الغافية كيتسنى فيها، بأن الحبيب غيقتل الأخ المهدي، والمهدي غادي يمثل لنا بأنه ميت، بأن باش نعرفوا واش ممثل حقيقي أم ممثل غير حقيقي. الآن باش نديروا هذه التمثيلية أخ الحبيب، ياك خصنا الثالث؟ اه، الثالث. خصنا الثالث، ياك اخ؟ ان شاء الله. نستعنوا من واحد من الجمهور. شكون اللي غنستعنوا من الجمهور؟ بلاتي بلاتي بلاتي. اجي اخويا، ان شاء الله يجازيك بخير. استعانه بواحد من الجمهور، وغادي الان خليكم مع الحلقه، وغادي نمثلوا هذه اللقطة باش نشوفوا هذا الفنان الكبير المشهور الموعود، الممثل الملقب بسعيد الناصري المغرب، باش تشوفوا واش غادي يتقن الدور ولا لا. اخ الحبيب، انت معلك الا تقتلو، انت معلك الا تموت، وانت عليك الدور ديالك. كنشكروكم على اخ المهدي، فرجه ممتعه، وفرجوا لي الجماهير المغربيه، وكنشكركم. نوض اخ المهدي، سير اخ الحبيب. اخويا راه داوني، فهمتيني؟ خلي في الارض ديالي. والصبر الارض. وانتوني على ولادي. والصبر. وداني على ولادي انايا. اش اخويا، حفرتي على الارض ديالي علاش؟ الكمبوشي، راني كندوي معاك، عطي بلادي اتساع الكمبوشي. وارض ديالي. ماشي ارض الشيطان، انا شريتها من عند بوك الله يرحمه. والارض ديالي، وانا مشيت عند المقدم، كتب لي المقدم، كتب لي الارض ديالي. واسير كمبوشي، داك التزوار، داك الشيء انا ما عندي ما ندير بها. وما كاين تصوير والو، عندي ورق، فهمتيني؟ ورق طبيعية وثائقية عندي. وثائقية ولا داخليه؟ ويلي عباد الله، بغيت ديري رزقي، بغيت ديري رزقي عباد الله، وانت رزقي يا رزقي عباد الله. واش بغيتي دير؟ اش بغيتي دير؟ يا عباد تسجلت يا الصدع، صفيت البوك وزدت يا فخو ولدي، خليت ولادك يتشامى الصدع. والكمبوشي كمبوشي والكمبوشي والكمبوشي، ها انت خليت ولادك يتشامى الصدع، ها انت مشيتي الحبس، ها انت مشيتي، ها انت اللي حك عليا. كمبوشي والكمبوشي. انت اللي حكيتي. والكمبوشي. انت اللي حكيتي عليا الكمبوشي. انت حيد زيد. انت اللي حكيتي هاي عليا. راه جدارميه، زيد بلادي. زيد معايا جوج جدارميه، يلا. كنشكروك الاخ الحبيب والاخ عباطي، الاخ كمبوشي، نقول لكم تنوضوا. اخ كمبوشي كنشكروك. كمبوشي. الله يسلمك كمبوشي، ونفس الكمبوشي كنشكركم الله العظيم الى جمهور الغفير كيشكركم. والان مثل هذه اللقطة هذه. وغندوزو للقطه ديال اغاني. كنشكروك اخ عبد العاطي من الجمهور، كنشكروك. بقات لنا فقره ديال الاغاني هي اللي بقات. غتغني لنا انت دويسك وانت غتغني لنا دويس. السلام عليكم، وعدنا معكم في فقره التحدي. معنا الاخ الحبيب بمناسبة عيد المسيرة غيغني لنا ديسك وطني، والاخ المهدي اللي غيغني لنا النشيد الوطني. اش كتقول اخويا المهدي؟ عندك شي كلمة بغيت تضيفها؟ عندي كلمه. قولها الاخ المهدي الكلمه. dédicace على تحياتي على فهمتي على المغرب الوطني ان شاء الله، وغادي ندعموا ان شاء الله القناه، ما يكون على خير ان شاء الله. وتحياتي للجزائر، كنشكرهم بزاف كيدعموني شحال من خطره، وشكرا. وشكرا. نمشيو الان لفقره التحدي ونعطيو الاخ الحبيب هو المايك الاول يقدم لنا الموجز الغنائي ديالو. هاك الاخ الحبيب. عيون عيني ساقيا الوادي يا سيدي والوادي الواد وادي يا سيدي والواد وادي نشوفكم السلامة الله والنبي والقرآن الله الولي عيسى وقال ولا بلادي يا سيدي ولا بلادي ولا بلادي يا سيدي ولا بلادي ولا عيني ساقية الحمراوية والوادي يا سيدي والوادي مسيرة مشاب ولاد وبنات شعار المحبة والغادي سعدته الله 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 فرحي يا أرض بلادي أرض حرة. الله. فرحي يا أرض بلادي أرض. شكروك الاخ حبيب على هذا الكلام وعلى كنصفقوا الجمهور الغفير الحبيب. الان غندوزو المتسابق التالي هو الاخ المهدي، وقال لك يغني يقول لنا النشيد الوطني المغربي. كنشكروك الاخ المهدي، حنا معاك بالايقاع. ما بيش، خلاه خلاه. ما تقطعهاش. خلاه هكا، ما تقطعش، خلاه هكا. لا حول ولا قوة الا بالله. شنو هي البداية ديالو؟ ما بيت الاحرار. سير على الله المهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. من بيت الأحرار، من بيت الأحرار، من بيت من بيت الأحرار، روحي بالأسد بالأسد بالأسد، من بيت الأحرار، من بيت الأحرار، من بيت الأحرار، روحي بالأسد البدسة بالبدسة بالبريل وقتنا الوباء. قاتي واتي تي كو كمل كمل. عارف يا صاحبي اخ المهدي يا صاحبي، والله ما نبقى خلي. انا ما نبقى نقول له والو. سير معاك، والله ما نبقى نقول شي كلمه. صافي، والبداية ما بيت الاحرار. حنا مع الاخ المهدي اللي غادي يقول لنا النشيد الوطني المغربي. كنشكروك على هذه المبادرة الوطنيه. كنحسبك بانك الداخل ديالك فيك روح وطنيه، كتموت على الوطن. أنا دمي فيه الوطن. كنشكروك على الوطن. دمي فيه الوطن إن شاء الله. حافظ النشيد الوطني؟ إن شاء الله. نعطيوك ما يكون تغني. خير إن شاء الله. ان شاء الله ما يكون. وندير اللي عليا، ندير اللي عليا وكمل على الله. نعاونوك حنايا. إن شاء الله. حنا في هذا البرنامج من اننا غنعاونوك. إن شاء الله. هكا اخ المهدي. كيشرفني. كنشرفوك حنايا. كيشرفني نريح معاكم. كنشكروك. ونريح مع الجمهور ان شاء الله، اللي كيحبني واللي ما كيحبنيش شي اللي كنشكرو. كنشكروك. يمكن لك تغني لنا النشيد الوطني. من بيت الأحرات، من بيت الأحرات، من بيت والوحيدة والوحيدة يعيل أوطان من علا علوان من علا جدا هي كل كده روحي. بالاسدي بالباباشا بالبريدة وكلا وحدا هي هي وروحي وهي الدنيا ونهنا المحيا اشعار بالوطن الملك. منين كنت كتبغي الديسك ديالك الله يرحمه. مرحبا صافي. سير على الله. قول لك كنتي كتبغيني فين كنتي وانتي تبغيني ملي كنتي عندي تسولي فيا انتيا فين كنت انا وحدي فين كنتي وانتيا عاد تبغيني عاد كنتي وانتيا ملي كنت انا وحدي فين كنتي وانتيا. شكرا. فعاد كنتي وانتيا كنت انا وحدي فين كنتي وانتيا اللي تبغيني عاد كنتي وانتيا كنت انا نبغي فين كنتي وانتيا. كنشكرك اخ المهدي ريح. شكرا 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 جزيلا. شكرا. نعطيو الكلمة الاخ حبيب ويقول شي كلمة. اخ المهدي نقول الاخ حبيب. مدرستي الجميل. كنشكروك اخ حبيب وكان اخ الكريم وكان نختموا الحلقة كيف ما العادة بموسيقى وكنشطحوا وكنضحكوا tout le monde مع الحباب، ويمكن لينا دابا غنديروا فقره موسيقية باش نشطحوا. اخ حبيب واحد الدقيقة ماشي مشكل. وكنبغي نشكر اخوتي المغاربة وخواتاتي المغربيات بهذا البرنامج ديال تيمو ميهاو، الله يعطيه الصحة كيفوج عنا وكنشطنا، وبغينا هذا البرنامج يطول، ودابا من الحلقة الثالثة وبغينا ان شاء الله يستمر الحلقة 100 والحلقة 200 و300 و400 و500 و600 وان شاء الله، وديما الجديد مع خونا تيمومي هاو هاو. كنشكروك اخويا حبيب تيمومي، ومعكم البرنامج الجديد تيمومي هو هو. كنشكروك اخ المهدي. شكرا. والان غنختموا الحلقة. كنشكرك على هذا البرنامج هذا. كنشكروك وديما كتدعمنا ان شاء الله ويكون خير ان شاء الله، وديما نتايا مشينا مزعمين على شي حاجة لا غنوصلوا لها ان شاء الله من المستقبل ان شاء الله. ان شاء الله خويا انت وما عليا بانني نعاونك ونساعدك. شكرا. وصايبت لك فيلم قصير. شكرا. اللي عاونك فيه الاخ حبيب 2 المليار وغادي يتلاح ان شاء الله هاد اليومين في السوق، كلشي غيشوفوا ان شاء الله باذن الله. كيف ما العادة كنسالوا الفقرة ديالنا موسيقى غنائية وكنوضوا نشطحوا في البلاطو وكنختموا البرنامج ديالنا الشيق والجميل تيمومي هو هو. والان مع نهاية البرنامج وكيف ما كنعودوكم فقره موسيقية وكنشطحوا عليها انا والاخوان، والان مع فقره الاخيرة والموسيقى. الان نوضع اخ المهدي اخ حبيب باش نشطحوا موسيقى. ونهار يضحك لك ربي ما كتب لك يلحق ما تكون صبر يربح الثاني هي وهي هادي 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 في سكيبي اي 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 هاديك اخويا. يا اختي لا تبكيش لا تعمي عيني لو كان اللي بكي فيك نبكي ما ونسي الهم ينساك ورا غير الشي فكري في الشي يا اختي واصبر دواء حسبيني بحال خوك شكيلي همك ماشي قلبك دنيا ميتوم واللي رحمو حالي ولي. ونهار يضحك لك ربي ما كتب لك، ياك الحق ما تقول صبر يربح في التالي ويالي.